الزول مرات لوين ندير دار عمر دونيت المرهيس نقلع نفتح نكسر ونهضر شوية. يسوان السلام عليكم جميعا. فتحت بدون موعد، ما كنتش رايحة نفتح بصح هيا راكم تشوفوا. مرحبا بكم، السلامة. نستنى شوية ولا ما كاش اللي دخل نغلق bien sûr. اهلين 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 وسهلين. اليوم موضوع تاعنا على المرأة، المرأة وحقوقها. لا امرأة عندها حقوق ولا امرأة راهي في المجتمع تاعنا ولا في ولا مرأة تاع العالم ولا راهي عندها حقوق ولا لا، ولا حقوق تاعها هم رايحين. واش حابة نقول، ولا المرأة عندها حقوق ولا لا. مرحبا بالجميع. الزول زول مرة في الأول. مرحبا يسوع، مرحبا. ثمطوس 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 مسا صحيت. شكرا على ال like تاعك. مرحبا بك، السلامة. مرحبا يسوع، السلامة. شكون معايا؟ خديجة أم محمد، السلامة. مرحبا بك، مرحبا ولا سلامة. أنا حابة نهضرو شوية على المرأة، ولا عندها الحق ولا لا. لا خديجة أم محمد، مرحبا بك. من طرف الشاوية. السلامة، مرحبا بك، مرحبا بك. الزول مرحبا يسم بالك même انتي شاوية. انتي مش. شكرا على المفتاح، لا شكر على واجب. السلامة، مرحبا بكم، يا مرحبا بكم. اللي دار البصمة، اللي ما دارش، اللي راهو يسمع بلا بصمة بلا تعليق، معليش، مرحبا بك، راكم قاع مقبولين. كيف من تيبازا متزوجة في بسكرة. OK صافي، تعرفي الشاوية، تعرفي القبايلية، تفهمي فهمي القبايلية. راني نسقسي نشوف، انا حابة نقول النساء، نشوف نساء ولا عندهم الحقوق ولا لا، يحسوا باللي كيروحوا يديروا حاجة عندهم حق يديروا حاجة بلا الولي الأمر ولا بلا راجل في البلاد surtout. تحية الناس قبايل، شكرا، يعطيك الصحة. ولا اللي يجي يسب فيها، اللي يجي يدير رايو فيها وهي ما تقدر دير والو. بجاية ولاية تيزي وزو. لا لا، بجاية ولاية وتيزي وزو ولاية. أنا من ولاية تيزي وزو. هكذا على حسب ما راني نشوف انايا في surtout القوانين تاع بلادنا، المرأة ما عندهاش الحقوق بزاف، surtout على ولادها. ما تقدرش دير حاجة لولادها بلا ما يكون الراجل. سونيا مرحبا بك، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بك سونيا. واش رايك كيفك مينا؟ راني لاباس، ما كنتش رايحة نحل، ولا كنت قاعدة، كنت عند واسمو قلت، كنت رايحة la piscine puisque ولادي تما، ومن بعد زعما رحت باش نبوكي لقيت ما كاش، وقيلا تاع ما عندهمش، واسمو كيما يقولوا معمر fully booked. ومن بعد مشيت الجهة هذيك لقيتهم يديروا activité للنساء، والله عجبوني تاع الهند، داروا واحد اللعب، لعبة للنساء وصورتهم نحطهم في الفيسبوك، والله عجبوني، ضحكت، ضحكوا كاع الناس. ايه ومن بعد قعدت صورت خلاص. ودوكا كنت قلت والله نقعد غير نفتح موا ساعة ولا نص ساعة معليش. واش كنت تقول؟ كما قلت لك راني لاباس، تايهة وضايعة. الله يبارك. عندك خالتك متزوجة في 4؟ كيف؟ شكون هذه اللي عندها خالتها مزوجة في 4؟ بيجي جيت هذه قبيل انتي بازا شكون هذه عندها؟ الله يبارك، عندي خالتي متزوجة في 4. كيف 4؟ 4 رجال. أنا الحمد لله عندي مشكل غير مع عجوز راجلي، الحمد لله. صافي عجوز، بابة راجلك. سونيا حفلة موفقة أختي، الله يبارك. منورة أختي من سونيا خديجة. خالتي، خالتك، تزوجت 4 خطرات، حبيتي تقولي؟ خديجة وصفة بنورك أختي. الرابعة في تيزي وزو. عندك 4 خوالات في تيزي وزو. OK. فينو أنور من مدة لم يظهر. أنور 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 أنور، شكون هذاك أنور؟ نسيتو أنور. عجبك لالا أنور. أنور أنور علي من باكستان ولا أفغانستان وقيلة. حبيتي تبعت لك فيزا تروحي. خديجة بلاصة سماها الأربعة نثيرتان، الأربعة. OK الأربعة. OK مليحة البلاصة هذيك، jamais رحت تما mais مليحة. إيه، أنور يا صافي عجبك كي كان يسقسي شحال في عمرك، واش تخدمي، وين كنتي، وين راكي. انا عنده في قناة ظريف. OK، إيه بصح ولا فهمتي واش انا زرت قناة تاعو، درت فيديو تاعو، بصح ما فهمتش اللغة تاعهم. خالتي متزوجة عندكم. OK، هكذا. كيف انتم سونيا ما راهي في واسمو في مصر وانتي في الجزائر، زعما انتم كي تروحوا ديروا حاجة لولادكم، الكواغط لولادكم، passeport، surtout passeport، passeport ولا زعما تحبي تحلي ال compte ليهم كاع، تقدروا ديروا له، تروحوا تجبدوا passeport تاعهم ولا تخدموا له تخدموا passeport لولادكم. ما شاء الله عليكم الناس تيزي وزو، يعطيك الصحة. شكرا. ready to make the switch. هيك. ما اسم مدينة أنت تعيشي فيها مينا بلندن؟ أنا في West لندن، في West لندن. ولا تعرفي بلايص هنا قولي لي واش بلاصة تعرفي، نقول لك ولا بعيدة عليا ولا قريبة. بصح لندن centre لندن، أنا قريبة ل centre لندن، قريبة. دار كل شيء قدامي. اي معززي. كيف سونيا داروا لك، عطاو لك super chat هذاك ولا لا؟ ما رديتيش عليا، كل ما نسقسيك ما ترديش عليا. باش نقول لك كان كاين قنوات اللي يعطوا super chat، ما على باليش ولا تدخلي عندهم. يعني ما شتكش تما، انا دخلت القنوات واسمو هادو اللي يديروا اللي يعاونوا في ال super chat. وين راكي؟ قولي اسم هؤلاء قنوات. OK، ما على باليش وين نروح باش نشوف، باش نقول لك اسماوات هذوك تاعهم. نقدر نشوف هنا community تاعي، حاجة بارتاجيت البارح. اها. ان شاء الله نلقاه هنا ان شاء الله، ولا ما نحيتوش باش نعطيك اسم دخلي عندهم. لا نجي تقوليش نحيتهم. اهلين وسهلا. هاي هذه هي video unavailable انحا. كاين ثلاثة part. this video isn't published. الله، OK. الاول نقول لك برك هكذا بصح على بالك واش ديري كي ندخل انايا عندهم ونبارطاجيهم في المنتدى تاعي. déjà كاين وحده دوكا حلت. اكتبي لي على المنتدى وانا اشوفهم. إيه انا ندير لهم partage تاعي في المنتدى تاعي. كل مرة روحي شوفي المنتدى تاعي تلقاي تما القنوات هادو. كاين واسمها وحده تاكات وخفايا، هذيك تعاون في واسمو في مشاركين. super chat هذا ما مرات مرات كيجي داعم اللي يدعم، وسوايع. هادو ثلاثة راهي حالة دوكا، بصح ما دخلتش باش نبارطاجيها في المنتدى تاعي. ام سارة تسليم تسنيم، اهلين مرحبا بك. وكاين قاسم بصح نسيت اسمه الثاني، كبير. درت له في اسمه هنا ما راني نشوف في التليفون هذا ما جاب لي ربي نحاو فيديو هذاك ولا كيف. بصح واش ديري، تروحي المنتدى تاعي تشوفي زعما على العشية، العشية نبارطاجي اللي ندخل عندهم وتدخلي تما. القاسم هذا يعطي super chat، وكاين واحد ايمن يخدمو كيف كيف، واسمها تاكات هذه كيف كيف يخدمو كيف كيف، كاع ما متخلطين كاع، ويعطوا كاع يعني ثلاثة شروط هادو كل مرة واش يعطوا، فهمتي؟ تمام. هروح المنتدى عشايا اشوف. ايه العشية دوك تاع واسمو تاع تاكات ما عرفتش واسمو، ما داش ما كاشهم جاب لي ربي ما كاشهم في المنتدى تاعي. بصح كي نبارطاجي حاجة روحي المنتدى تاعي مع العشية هكذا، كي نبارطاجي حاجة تلقايها تما وتبعيهم. على بالك ماشي هادوك كيما الاخرين يقولوا لك قعدي ارواحي دايما يتو باش يعطوا لك هديه. مع النهار الاول يعطوا لك هديه، ما ماشي حتى تقعدي سمانه ولا زوج سمانات كيما وحده دارت لي انا، قعدت معاها سمانه وانا راسي مكسر معاها 3 سوايع، 3 سوايع دايما، وكاين وين توصل 4 سوايع قاعدة قاعدة قاعدة. النهار باش تعطي لي هديه تاعي غير نستنى هاد النهار لا لا الاخرى لا لا هكذاك. كملت السمانه هذيك قالت لي عندنا مشكلة في يويو راهو يدير تعديلات في واسمو في يويو راهو يدير في التعديلات، ما نقدروش نبعثو هدايا. ومن بعد كتبت لها قلت لها صحي تعطيك صحة على هدية تاعك، ما نسحقها ما والو، عييت نقعد لك انا 4 سوايع انت تخدمي في واسمو في القناة تاعك، لا فما تعطي والو. ما وليت ما تدخل، ما وليتش ندخل عندها، وما بطاتش، ما بطاتش باش تشوفي الواحد اللي ما يخدمش بس نصح من قلبه. ما بطاتش القناة تاعها غلقها لها اليوتيوب، دوكا راهي تبدا من zéro كيما حنا، فهمتي؟ ايه باش تشوفوا الواحد ما يمشيش بتحرايميت هذيك، لازم يمشي من الصدق والمصداقية، فهمتي؟ حتى حنا صار لي كيفك. مصارة تاني. بعد ما قعدتي معاها كل والله سيتوس هذاك اليوم 4 سوايع وانا قاعدة وخليت التليفون شاعل وتكست، حبيت نرقد بصح لازم مرة مرة تكتبي تعليق. ومن بعد قلت والله هاد النهار ولا ما عطات لي والو والله ما نزيد ندخل عندها. ومن بعد حتى خلاص كاع قالت لي نهار يوتيوب زعما هذاك اللي دار بدا يدير التعديلات بصح. ومن بعد كاين بزاف اللي كانوا يشتكوا عليهم، ويريز وراهي الهدية تاعي، وراهي الهدية تاعي، وتقول لك هاي في الطريقة صاير هذا، وهي كانت غير تجوز تجوزنا تجوز في وقت تاعنا على فاس. صارت لها راهي تعاود zéro حتى هي. آيا مرحبا بك الزون، مرحبا يسم، مرحبا بك. ما في الصدق فعلا. الواحد كي يمشي بتحرايميت واسمو ماشي مليح. مرحبا ام ساره، حتى ساره هاي تجري في واسمه ولي واسمح مخصوصة السوايع تقدر تدخل واسمو راهو راشد راهو دار groupe تاع المشاهدات يشاهدوا بيناتهم. وكاين اسينا الثاني يدير واسمو يدير مباشر واسمو live مع العشية ويتفرجوا في العروض. راهي آية آيات معاهم، آية آية channel معاهم. مرحبا آية من سونيا. أنا حبيت ندخل بصح بزاف زوج سوايع ودايما ما نقدرش. وتاني الساعة هذيك تاع العشاء كي نتعشاو يفتح وقيلة 8 ولا 9، ونخاف ما نحضرش دايما، خايفة صافي يعني هكذا برك وخلاص قاعدين وخلاص. صحيت على القلوبة آية. عندي عرض أول اليوم الساعة 11، أتمنى تشرفوني منا. OK واسمها OK سونيا. صافي اليوم مع 11، 11، 11، 11 تاعكم. انتي راكي في مصر. صافي شحال الساعة عندنا؟ أنا عندي عرض غدوة على 9، 9 تاع العشية. كنت نديرو على 6، دوك بدلت على 9، ولكن نتعشاو ونقعدو من بعد يخرج على غرضو ونروح نرقد. هيا شكرا على الوريدات. كيف أظن يكون 10 عندكم بلندن؟ لا لا، احنا الساعة تاعنا كيف كيف مع الجزائر والمغرب. كنا 10. ما على باليش، ما على باليش شحال بيناتنا ومصر. مازال ما عطاولكش super chat هذاك سونيا؟ تبلا بينا حنا ومصر بالك زوج سوايع. استنى نكتبها هنا، نكتبها في اسمو. اي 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 time اسمه هذا Egypt. ايش بدي اكتبها؟ Egypt. قولوا time، what time Egypt. هاي ما عزيزة. السلام عليكم رشيد رشيد، مرحبا بك رشيد رشيد. رشيد رشيد، انت حساب ماشي قناة. دخلت عندك لقيت، ما لقيتش فيديوهات، وبعد قلت show result Saturday machine Egypt Sunday. عندكم راهي 27 سونيا. صحيت على الوريدات آية. السلام عليكم من رشيد. current local time Cairo Egypt سنة. راهي هنا يقول راهي 7:27. مرحبا بك داش، اهلين اهلين نزل، مرحبا بك، على السلامة. مرحبا بداش. هاو اللي قلت لكم، اللي يحب يدخل عنده يدير العروض مع العشية. سونيا ولا حبيتي تدخلي، مرحبا بك داش. مرحبا بالبرتقال بال vitamine C. ترحب بك الجنة اختي. واش راك؟ يحفظك اختي. واش راك؟ واش راهي اسينات؟ لاباس عليها؟ ما راهيش تبان. منورة بنتي جاية من داش. ولا خليتها في فرنسا؟ هيا like like، شكرا، يعطيك الصحة. انت واسمو داش، الحمد لله، يسول فيك الخير، يسول فيك الخير، يسأل عليك الخير، يسول عليك الخير. انت كيما انايا خلعتك فرنسا ياك؟ حنا نشوفوا برك فرنسا هذيك وين كاين Eiffel Tower هذيك واسمها، خليتها في المغرب. صح علاه انت مازالك في فرنسا؟ مسكينة، معليش، حتى المغرب مليح، يعني خير من فرنسا normalement. كما قلت لك انت، قلت لك انت كيما انايا خلعتك فرنسا، حتى انايا كي وصلت تما قلت يا يما راني في الهنا هنا. انا قلت لهم انا نقبل نعيش مع هنوده مع باكستان ولا الحاله هذيك تاع فرنسا هذيك، تقول راك في واسمو في l'Afrique. واش انا اللي واسمو مازال في فرنسا؟ OK، بصحتك يا مالا. تما كي نمشي نتلاقى بواحد، يسمحوا لي برك ولا راهم كاش واحد راهو يسمع فيا، كي نتلاقى بهم نخاف. بصح هنا كي نمشي نتلاقى مع هندي ولا باكستاني، والله ما نخاف، نخرج في الليل وما على باليش. كي كنت نخدم نخرج في الليل et tout هكذا، mais jamais نخاف، ما نخافهمش كاع الهنود هادوك، puisque شغل عيشه طالبه حشيشه طالبه معيشه في حالهم برك، ما ماشي تاع المشاكل. بصح في فرنسا قلت لا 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 خويا، ما نقدرش، ما نقدرش نعيش هكذاك. رحت واسمو ال marché هذاك تاع Argenteuil، كي كانوا يشويو في واسمو، يديروا باربيكيو في، قلت لك في واسمو ترولي هذاك اللي نقضيو بهم في les shops هادوك، يديروا يشويو تما الجبر هذاك، الجبر corn هذاك. نيشان اختي، والله والله صحي بلي راني في موزمبيق، والله صح l'Afrique تاع الصح. شويه هذيك في وين رحت، واسمها La Défense هذيك مليحه تما، surtout في الليل. انا عجبتني في الليل، ما ندخلش للدار حتى واسمو حتى 10 ل11، هايله العشيه تما. والحديد هذاك تاعهم تاني شابه في الليل، في النهار normal ما كاش حاجه اللي تخلع. هنودا الكحوله كاينين بزاف في فرنسا، حنا هنا عندنا بزاف، عندنا هنودا وباكستان بزاف هنا عندنا. بصح في فرنسا هنودا شويه، بصح الهنود هذوك تاع فرنسا نقدر نقول شابين. لا تضحك عليا، ايه ما ماشي واسمو ما يخوفوش. انا يخوفوني الاخرين، يسمحوا لي برك. بصح هذه ما هذيك كاينه في الليل، ما تقدرش تمشي في واسمو في فرنسا. هنودا موسخين. هو non non لا لا، راهم راك تشوف فيهم، شوف. لا لا ماشي موسخين، puisque انا خدمت معاهم ودخلت الديور تاعهم هنا. non connexion كي تمشي لي OK. لا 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 لا، الحاجة تاع الوسخ كل واحد كيف عايش. Go down there and then I'm gonna go down there. OK، تعطي لها سيسي كاينين يدين. باش تمشي انت دوني كذب وحده. OK، هو والي راحت كنز روح علينا كنا تفاريجا غير خذ من نو يثيلاوين. On Thursday, سيلاوين اش كانت؟ Genre decorative, genre inflatable obstacle course, the one that you saw online. They're doing it on Thursday here. Can we book swimming? OK، نولي اونلاين. روح عند بوكي غيميرنو في fully booked. OK، connexion كي تمشي لي كيما قلت لك non الهنوده ما لا لا ماشي موسخين، ماشي بالك كاين الاخرين هادوك كيما كنت كي تشوفهم في البلاد et tout. non بصح هنا لا لا، انا اللي دخلت عندهم هنا كي كنت نخدم والله نضاف بالبزاف، وكل دارهم نظيف ومستف، كل شي في بلاصتو. هيا nice hug. القلب من آية. It's okay, it's okay، ما تقلقيش. أيوه. داش هاك تضحك. هذا تما في واسمو في La Défense اللي كرينا عند la famille تما، وين كاين Westfield هذاك غير قدامو برك. c'est pour ça قعدت بزاف برا بلاصة هذيك، عجبتني في الليل هايلة. و restaurants هذوك اللي كاينين داخل ال shopping center Westfield هذاك هايل. توني الزول مرحبا يسك الزول الزول ولا نزول الزول في موتما الزول مرحبا يسك. مرحبا يسون وكليكات. أمك تسليض يتسليض كاين أمك تسليض أمك تسليض. لاباس قلا لاباس. سكت فتح غارة ما حليتش ال live، فتح غارة زيك و programme تفتحها وساعة قيمة وفي la compétition. خدم من داكي خدم la compétition ولا شي مشطاحيتو قيمة تفريجة خدمني في لاوين فوطا فوطا نتي كيت la compétition يخدمني ثلاوين خدم راس نتي دا فيديو هو ثالثة. واه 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 داش ثرو حم ثقبايليت ثرو حم تقبايليت. لا خاطي ثروحات قبايليت puisque اللي راه هضر غير داش c'est pour ça. داش تاني الشاوي يهدر تشاوي يفهم يسميس آيات تفهم ذا تفهم تقبايليت ماشي كلش بصح لا نتزايد مسلاين تمشابهن تفهم ذا انت قلان دان تلا ثينا تسوقت وقيل تفاغ تشاويت ذاغن وفهمن صافي تبغيط فهمن تقبايليت كرا مسداين ماشي وكليك لا كرا مسداين كيف كيف. سارة واش كينو تفاك صونية خديجة خديجة أم محمد تشاويت ذغن تفهم هكا. بركاني سولغ ثمازيغ بركاني بركاني أنا بركاني سوالغ تمازيغ فيها ثنداش هناك سوالغ تمازيغ ولا غورم الشيخ بوعلام نغ خاطي ولا غورم الشيخ بوعلام نخاطي واش الشيخ بوعلام ولا شي تساكي. عتيق على السلامة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بك عتيقة الزول مرحبا يسم. تحياتي للجميع دون استثناء. مرحبا بكم كاع، شكرا لكم على الزيارة. نصف يسوع يتقرا تليفونك يكفى. الله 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 يكفى. سلام سلام عليكم. السلام. منورة منورة منورة. يلها الحالة ساكي طونيك ثمورث ça va. داش ميد النيض في هنديين اسميس الماكلة jamais تشاغورسن وتاكيت الصح صح الهنودة يعني في الدار تاعهم كيما قلت لك ça va. بصح كي نشوفهم زعما يطيبوا نروح ناكل، لا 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 jamais ما نقدرش. OK شكون كان؟ خديجة شانيل مرحبا بك. السلام عليكم، انا جيت من سطح اخي داش. صحيت، مرحبا بك، مرحبا بالضيوف تاع داش. كما قلت لك الماكلة ما ناكلش عندهم. توني حمل الحال سخانه يحمل الحالات ولا وكدي ça va ساكي شوية يدها الحال 24 degrés. ايا شانيل عتيقة ايا متقار hi. خديجة شانيل اخي داش لاباس عليك. يا hi توني مرحبا بك منورة. داش اختي خديجة عتيقة مرحبا بك لاباس عليك. توني تحياتي لك. خديجة ترحب بك الجنة اختي والحمد لله اخي داش. واو c'est pas la massage هيا c'est pas la peine. منورة ربي يحفظك تيكا خديجة عليه أفضل الصلاة والسلام. آيا البوبونات عتيقة خديجة شانا تحياتي أختي كريمة. داش ملكة ملكة ديالهم. لا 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 ماكلة ماكلة لا حتى انايا لا يا يما عزيزة لا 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 لا. تحياتي لك. الله يكبر بك اختي مطبخ عتيقة. توني لا المعفونين كامل في موند شنا عتيقة. تحياتي المطص. شكون مطص هذا؟ توني ما فهمتش. توني متبادلة من داش. خديجة عليه أفضل الصلاة والسلام. وعتيقة عتيقة ما تعرفيش تكتبي غير hi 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 hi. عتيقة كتبي كاش حاجة مع واسمو مع hi تاعك. hi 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 توني le monde هاي monde OK. عتيقة ماشي مليح واسمو هادو normalement قالوا لك ماشي مليح لازم تكتبي حاجة معاها. ايا حبيبتي لاباس عليك. واسمها ايا ما تعرفش تكتب بصح انتي ولا تعرفي تكتبي كتبي حاجة ما ديريش ايموجي هادي وحدها. عتيقة يا عتيقة علي أفضل الصلاة والسلام من خديجة. هيا خا هاتنا تنا يا عتيقة، آيات كتبت خاولي. خديجة منورة أختي خديجة، أنا بوجودك أخي داش. مطبخ عتيقة حاضر أختي العزيزة عتيقة. هاي تعرفي تكتبي؟ ها قالوا لك ماشي مليح ديري هادو ايموجيوات هادو كاع بزاف. خديجة flower، اي جا دوك جا ابات جا. لو كان نوري لك الفيديو تاع يما انا كي درت لها فيديو كيف كانت تقرا بكري في 47 48 هكذا، في 1950 كي دخلت أول مرة المدرسة. أبات جا خ هذيك هي. تحياتي أختي يمنى القبيلية، تبارك الله عليك. نبيلة مرحبا بك نبيلة، أهلين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. نبيلة تحياتي أختي عتيقة، تبارك الله عليك. مطبخ عتيقة نبيلة، تحيات أختي الكريمة. شكرا، يعطيكم الصحة كاع. لا إله إلا واحد لا شريك له، له الملك وله الحمد وله وهو على كل شيء قدير، عليه أفضل الصلاة والسلام. ولاش الأفروخ؟ ولاش ادخلوا لبعضكم، ادخلوا. هاو توني يدخل عندكم، هو حساب يدخل عندكم. عتيقة صلوا على الحبيب المصطفى عليه الصلاة والسلام. أيا جا جا وزادت vitamine C. هيا بدات اسميس في التقدم. تحياتي أختي أم آية شانال، تبارك الله عليك. عتيقة ما خاب من ترك شتت أمره الله سبحانه وتعالى. صرحغس صرحغاس أفيد نطف أصنع تصنع أفيد نطف لن تخفتين لكن نخدم فيها خفت أكد نطف. عليه أفضل الصلاة والسلام من خديجة. OK أني واسمو كنت نسقسي في النساء اللي دخلوا من قبل، قلت لهم ولا مرة عندها حقوق ولا لا. يخسي اي هم بعد انا نسدع شو شو الا شو تنوز لا شو الا نروح هذين ولا شي حاجة. I just put up all the chips غادش cash and card just in case they don't accept either. لا لا سير شوية كاش. اخ اش كنت نسقسيهم ولا مرة عندها حقوق ولا لا. وقت في يفي من وفرخ يفغادن وفروخ. منورة جميعا. اسم نبيلة عليها أفضل الصلاة والسلام. منورة نبيلة من طوني. يعني متأسفة على واش صار لك نبيلة وآية. يعني هذه حقرة، هادو رجال هادوك اللي يحقروا نساء اللي يديروا هكذاك. ما على باليش. ولا بالك كاين بزاف منهم كيما هذاك. ان شاء الله ربي يعطي لهم اللي يقدر لهم. ميلية من أسينات، تعطيك الصحة. عليكم السلام، منورة أنفال. توني تحياتي. وعلى بالكم الحقرة كاينة كاينة partout، surtout نسا دوك، نسا اللي راهم على كاين même رجال، كاين اللي محقورين، اللي تحقرهم نسا تاعهم et tout. بصح تاني كاين بزاف نسا المزوجات اللي راهم عايشين مع رجالهم على جال ولادهم. هذا ما كان، ما عندها وين تروح، ولا خرجت دات ولادها يقولوا عليها حاجة واحدة أخرى، ولا راحت تخدم، راهي رايحة تخدم في بلاصة فلان وفلان، تيا ما راهيش كلام على المرأة خدمت ولا ما خدمتش، ما خدمتش. كاين الناس اللي ما يعترفوش بمرأة واش واش خدمت. كاين نساء اللي احرار حر، يحبوا يخدموا على راسهم، ما يتكلوش على الراجل. هادو هذيك يحقروها، هاي خرجت راح تخدم، راح تجيب واسم عيشها، ما تحشمش، ما ديرش هكذا. لازم يحبوها برك تقعد تحت رجليهم، تحت الطاعة تاعهم. على كل حال même حكومة تاعنا ما تعطي لهاش حتى الحق، ما عندهاش حتى حقوق. حتى انا هنا انيفال مديرها مفتاح، وراهي انيفال. صفحة غاز. okay هذه تدفئ. وين راهي انيفال؟ سمحيلي ما شتكش. انا رحت ديت كواغط تاع ولادي، درت لهم passeport، جريت دير دي صورهم، ديهم دير لهم كاع، حطيت واسمو الكواغط et tout. نهار باش نروح نجيبهم قالوا لي لا ماشي انت اللي تجي اللي تديهم، لازم الراجل اللي يجي يدي ال passeport. صافي كاع هادوك الجريان هادوك اللي جريتهم كاع اللي كتبه ميلية هي انيفال. okay مرجانة، السلام عليكم. ومرجانة انيفال، انيفال ومرجانة هادية ميلية. ها عرفتوا يدي خطي لا هضرة. واسمها تحياتي لكم جميعا. أهلين مرجانة. كما قلت لكم درت كل سنة نهار باش نجيب الباسبورات. لا لا ما عنديش، الحق نجيبهم، لازم هو اللي يروح يجيبهم، ما تفهم والو. وفي البلاد كيف كيف، زعما انا راجلي ما يحوسش يدير الحوايج هادو، غير انا اللي نديرهم. لازم يبطل الخدمة تاعو باش يروح يجيب، باش يسني برك ال passeport هذاك يخرجو، هذا ما كان شي حاجة زعما. هنا الحكومة تاعنا، الدولة تاعنا عفست علينا. وكما قصة هذيك اللي دارتها واسمها عزيزة، ما مهنا الواحد يقتل واحد يقعد، يديوه الحبس، يقعد 10 سنين 15 سنة، زعما عنده سلوك مليح وبعد يخرجوه. بس كيف كيف. ومرا كي تشتكي، حتى تشبع الضرب وتشبع واسمو تمارة باش يعاونوها. وليا anyway. يعطيك الصحة، انت okay، نوري مرجانة، مرحبا بك، أول مرة تدخلي عندي، بالتوفيق يا رب. تحياتي أختي الكريمة مرجانة من عتيقة. شحال هكا نشتي كتشرب الحلوة ياكلي فيه. نشتي الحلوة وكتشرب. بصح كي ندير ال passeport تاع هنا، تاع l'Europe، تاع لا لا لا، تاع فرنسا ولا تاع l'Angleterre، هادو نديرهم انا، نخرجهم انا. بصح بلادنا لا لا، يخافوا تروحي تهربي مع الدراري ولا ما على باليش كيفاه. السلام للجميع من العتيقة. عزيز. anyway، واسمو دوك كاع النساء اللي يحبوا لهنا لراسهم ما يدخلوش القنوات هادو اللي راهم يسبوا في النساء ولا يديروا الحوايج ماشي ملاحة على النساء. كل وحدة تعرف وين تحط رجليها، ومرأة لازم تشمر دراعها ولا كيف يقولوا لها. وين القتل هنا تروح عندك الفل هنا تروح غرس لهنا تستدارة، لهنا ما تجيش عندها، تحوس على راحة البال تاعها. تحياتي للجميع، ربي يحفظك اختي نبيلة من طوني، الله يعاونك اختي يمنى من نبيلة. انا ماشي contre النساء هادوك اللي راهم يروحوا من بلاد الاخرى باش يخدموا، كيما واسمو، كيما les jeunes هادو، كيما الرجال، حتى هي عندها الحق باش تعيش كيما تحب، ويبقى واحد يحترم الراي تاعها. واحد كيكون 18 سنة من الفوق، حر في حياته، حر في كما يقولوا بالانجليزية ال body تاعو يدير فيه واش يحب تاعو، ما يجي حتى واحد يحكم فيه. و ما عنده حتى واحد ما عنده الحق يقول لي هذه مليحة ولا ما تجي مليحة. درتها عجل، عجبتني المعيشة هذيك ولا الطريقة هذيك. كل واحد يعيش كيف كيما يحب، على عجل غير واسمو نسا اللي راهم يديروا لهم القوانين باه كيف يعيشوا. بصح الرجال لا لا، يديروا كيف كيما يحبوا. okay كسي وكي ما علينا. ها لازم، ها لازم توني تضحك. اضحك يا اخي اضحك، تضحك لك الدنيا. تشمر على دراعها. تشمر على دراعها، ما تسناش راجل، ما تسنى حتى باباها، ما تسناش. لازم تدير وسمة المستقبل تاعها من قبل ما يروح باباها. كي يروح باباها وتزيد يماها ما بقى لها والو. دوك المشكل تاع surtout les jeunes في هادو نهار يروحوا الوالدين تاعهم، surtout ما راهم اللي متزوجات يسوفريو في الدار. الحقيقة تقال، دا الخوات ما يعاونوش. خوات يحبوك تقعدي في الدار طيبيه، طيبي لهم، ديري لهم بصح لازم تكوني gentille، لا احلى بح، ما تزيدي ما تنقصي. ولا طلبتي حاجة بدات تشعل في عينيها، هي بدات zigzaguer. الوحدة لازم دير المستقبل تاعها كي يكونوا والديها يخلوها. على بالي كاين بزاف الوالدين اللي يخليو بناتهم، بصح النهار يروحوا خلاص. والمشكلة واحدة أخرى، مرا كي يكون عندها مشكلة مع في دارها تحير وين تروح. الراجل اللي يحوزها منا وماليها يحوزوها منا، يكون عندها الدار تاع باباها، بصح كي تروح تما راهي ضيفة تما، ما يحسبوهاش وما يديروا لهاش. تقول هي نخليو بيتها هادي للبنات اللي تجي ولا لا لا، يقسموا كاع يدو ال part تاعهم البنات هادو. لا لا، ما خموش. بالك تزعف نهار واحد النهار مع راجلها تروح تريح تما ولا لا لا. واسمو كيما واش سمعت، واش كنتي تقولي نبيلة عليك زعما كي كان يقول لك باللي رحتي بلا كواغطك ورحتي هكذا zigzag droite dos à gauche et tout، ومن بعد ولا رحتي كنت عندك 18 سنة الفوق في عمرك، ومن بعد علاه حقك تعيشي كيما تحبي. علاه لازم تمشي برك على واسمو رحتي تما محروقة ولا الناس دوك كاع يحرقوا البنات ونسب ولادهم كاع هم حراقين كاع. دوكا البلاد كاع خلاوها، ومن بعد وراه العيب هنا. ولا تمرمدتي تما، ولا درتي nettoyage تما، ولا درتي واسمو خدمة، ومن بعد علاه واسمو ما راكيش من la famille تاعو باش زعما توسخي له ولا توسخيها la famille تاعو ولا كيفاه. هاكي تمشي على اسمك واسم تاع باباك واسم تاع مالك ولا تاع راجلك، ومن بعد الواحد غير تخليه ينبح كي يعيا يسكت. الله يا anyway الزوج الاول مرة هاكا ولا مرحبا يسم الزول، مرحبا يسم. ايا ايا مشكل كبير، ما توني مشكل كبير. ما نحبش لي واسمو اللي يعاير surtout مرا يحوس يقول عليها الكلام ماشي مليح باش برك يوسخها، باش برك يكسر لها في اسمو في المعنويات تاعها ويحبط لها في ال moral et tout. anyway كاين ناس هكذا، anyway ربي مرات في عقولهم. أزول في الموت ما تونا مديقة كولا، راكي لاباس كولا. واش كاين الزول اقلا غنتمثلايا في يرقزني تحقا انتي لاوين لا نويض سعن نهني سعن الدروات خدمن كلش ميتو غاد اثمطوط ثمطوط سعيال دروات اتفغت اتوالي دونيثيس تلحق كنت تبغى كنيبغى وليس. ربي يحفظك اختي. هيكا هيكا مي غتوغال دقرو ايا مرة محقورة. ايا المرأة محقورة، ايه محقورة surtout نسد كاسوا من لنت بصح مان كيف oui كتصادق شغلتني صعبة كيديني هي حمان بزاف تهلكر. ولا ممكن بينك ثمورت مسكا كيف ضروانت الحيف قخام قخام برقاز نسنت وفين تا كان غادرنت إما ولا نسنت وسنت خديم راه مور رقاز نسنت تين فقاوين غور قخام نسنت رقاز هادي يتحول السيا تنطوط تفاني غاثر تقبل الدل نغا تروح تعشق باردان والله. وما تفغ تسفين ديما نيسا تروح تخدم تزل في العيش في الدنيا سفراوي ومن بعد بدون السفون العيوب. هذه هي OK صافي مالا كولا باين تعيط فضل البحر ولاش مازالك مقخان. شحال الساعة كنزا شحال الساعة هاتن الساعة déjà. OK نودو مازال كودين عاد coupure باين بركات بركات مالك ماكولا دانا توني هيك عمي دقرو. ماهر بن سوريا مرحبا بك الزول، مرحبا يسك، السلام عليكم. مرحبا بك آية مازالها هنا. ماهر بن سوريا مرحبا بك، حفل موفق، تحية للجميع. توني أورتوفات أوتما أفوز إيجرز أرثوفات أرثوفات. OK صحيت توني مثقيم يذي يذنا أرثوفات كتير ان شاء الله. صحيت هيا مازال ذا أكدنا أنه كي طاح عندي ماري ميلة أيام روحت أتكوبيا حتى مازالت سافة تولي شوية برا وكني ذاكي تن 24 degrés، 24 degrés. دخل الجو. مينا ترحب بك الجنة، ربي يحفظك من ماهر. صحيت ماهر، مرحبا بك. صحيت على البصمة. دخلت مازال أني درت سينايين. I hate those ones. اسمك لي داوي عشفاي. داوي عشفاي دا نعاورم حد زا وحد سبعة ستة. طريق السلامة من آية. ما كنت رايحة نحل بصح قلت والله راني قاعدة برا نتسنى، كنت قاعدة وحدي. هاي. OK OK، يعطيكم صحة. دوك نغلق همالة رحتو. يعطيكم الصحة كاع اللي دخلوا عندي، شكرا على الزيارة تاعكم. روحوا تستهواو على بالي. شكون دخل؟ ماهر طريق السلامة، شكرا ماهر. هيا دوك نغلق همالا، نحبس الطوموبيل ونغلق. نغلق. بزاف اللي جمعت. There's only like 6 left. مازال كي معايا واسمها وبعد ندخل عندك انت اول مرة تدخلي عندي. مع السلامة. ولا تقدري ديري لي تعليق في المنتدى تاعي ندخل عندك، ولا تقدري فاسمو في شكرا على الوريدات، يعطيكم الصحة. يا العبري. مع السلامة مينا، في حفظ الله ورعايته، شكرا. Okay. مرحبا اللي دخل تاني. شكون؟ Okay. انت نخدم من GP ثكينها GP GP. مرحبا اللي راهو يشوف دوكا. هكا نخليكم على خير. صحية المشاركة المشاهدة وبالسلامة. وتنجد. Sure you want to? Not yet. One second. أنا باش نمشي الطريق. هكا بسلامة.